مشكلة عاوتاني هاد خينا ما يخلينا كاع نعسو هاد الليلة عاوتاني. واسمع هاد النويطة. الشخير ماشي كله بحال كاين نوع اخطر سميتو obstructive sleep apnea واللي هو انقطاع التنفس كليا او جزئيا اثناء النوم. والاطباء باش يشخصوا هذه الحاله كيستعملوا واحد الاختبار سميتو البوليسومنوغرافي اللي كيراقبوا فيه التنفس، نبضات القلب، الموجات الدماغيه، نسبه الاكسجين في الدم وحتى حركه العين اثناء النوم. ومن بعد كيقارنوا النتائج بواحد المقياس علمي سميتو الابنيا الهايبوبنيا اندكس اللي كيحسب عدد التوقفات في التنفس في كل ساعه ديال النوم. اقل من 5 مرات في الساعه مقياس طبيعي، من 5 حتى ل 15 توقف في الساعه حاله خفيفه، من 15 حتى ل 30 توقف في الساعه كتكون الحاله متوسطه، اما اكثر من 30 توقف في الساعه كتكون الحاله شديده. المشكل ان التوقف في التنفس كيوصل اكثر من 100 مره في ليله واحده، وهنا كيضطر الدماغ انه يفيقك بالليل باش يرجع التنفس، الشيء اللي كيخلي عندك نوم متقطع، وهذا الشيء كيخليك تفيق عيان في الصباح. هذه الحاله ممكن تسبب في امراض القلب، ارتفاع ضغط الدم والسكتات الدماغيه في الحالات القصوى، وهذا الشيء بسبب نقص الاكسجين المتكرر اثناء النوم. وانتوما واش تقدروا تنعسوا حدا شي واحد كيشخر بالليل، ولا نتوما اللي كديروا السيمفونيه الشخيريه؟ جاوبوني في التعليقات.